السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غنقدم لكم حلا الخشخش اللي كتجي زوينة بزاف. نخليكم على المكونات وطريقة التحضير. اول حاجه غادي نديرها هي انني غادي نستعمل السقوه. فهاد السقوه كتبقى اختياريه، يمكن لكم تستغناو عليها. غادي ندير كاس ديال السكر، غادي ندير نصف كاس ديال الماء، وغادي نحرك الخليط. غنخليه حتى يغلي ونضيف عليه عصره ديال الليمون او الحامض. نخليو على جنب ونمشيو باش نصوبوا الحشوه. غادي نحتاج هنايا عندي شعريه باكستانيه، يمكن لكم تستعملوا اي شعريه بغيتو. عندي جبن محكوك، 4 ديال المعالق ديال الزبده، نصف لتر من الحليب، فانيلا او سكر فاني، عندي معلقه ديال السكر كلاصي وجوج معالق ديال السكر اللي كيبقى على حسب الذوق. عندي هنايا النشا ديال الذره او مايزينا. نبداو على بركه الله. غادي ناخذ ديك الشعريه اللي عندي وغادي نحاول انني نفرتها بيديكم ولا باي حاجه، ماشي مشكل. غنضيف على ديك معلقه ديال السكر كلاصي، غنضيف على 4 معالق ديال الزبده، وغادي نخلي المكونات تجانس مع بعضياتها بيديا بحال هكا، وغادي نخليها على جنب ونمشي باش نحضر الحليب. غناخذ اناء غنضع فيه ديك نصف لتر من الحليب، غنوضع عليه 3 المعالق كبار ديال المايزينا او نشا الذره، غادي نوضع عليه 2 معالق ديال السكر مع معلقه ديال نكهه الفانيلا او سكر فاني. غادي نستمر بالتحريك حتى يتخلط لي الخليط، وغادي نخليه حتى يعقد وغنحطوه على جنب. انا شعلت الفران هنايا، راه دغيا كطيب. حاولوا انكم ما تجهدوش عليها البوطه ملي تدخلوها الفران، شعلوا عليها من الفوق ومن التحت، ولكن ردوا البال راه دغيا كطيب. خديت مول وضعت عليه الزبده، وضعت عليه نصف الحشوه ديال الشعريه ديال الباكستانيه او حلا الخشخش، ونضيف عليه من بعد داك الحليب اللي استعملت مع الفانيلا. غادي نضيف عليه الجبن اللي كيبقى اختياري، يمكن لكم تستعملوا بلاصتو القشده الطريه. غادي نضيف داكشي اللي بقى ليا من الشعريه ديال الباكستانيه، وغادي ندخلو الفران. راه كتاخذ تقريبا 10 دقائق، ماشي بزاف. ملي خرجتها من الفران درت عليها ديك السقوه اللي كتبقى اختياريه. بالنسبه للتزيين فكيبقى اختياري، يمكن لكم تستعملوا مكسرات او اي حاجه بغيتو. وهذا هو الشكل النهائي ديال حلا الخشخش اللي كتجي رائعه جدا. نتمنى يعجبكم لا فيديو. الا عجبكم لا فيديو ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك في القناه. غنقول لكم دمتم في امان الله، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم.